هذه القطعة مستحيل تلقوها باي مكان بغير العراق. واخيرا لقيت قيمة طيبة ببغداد. خان قيمة فتح جديد بالكراده، ساحة كهرمانه. خلينا ندخل. السلام عليكم. القيمة النجفيه حمودي. حبيبي. الريحة دا تحكي، احكي لي. شوف. هذه علوشيه مو صح؟ صح. احكي لي بالمفيد. تعالي، هذا هلا باعوا لي الحكاكه عيني. تعال. شوفوا الحكاكه، ايش عندك؟ شنو الاحجام الموجودة عندك؟ ياخذ وقتك بهاي. هيك هاي صارت خاشوقه، هاي مو حكاكه. الله الله، عاشت ايدك. هلا لي حالي بيها. احكي لي شنو اللي عندك، الاحجام والاوزان. صينية ب 6000، عندي هاي النفر 3 ونص. حلو. هاي حجم الكبير 9000. زين. هاي عندنا بالصاله. التمن هذا شنو؟ زعفران الليبي؟ ها بالصينيه، هذا الصاله والسفر يكون بذاك الماعون. إيه. يلا عاشت ايدك كل الزين. زين، هذا التمن كاكه عيني يمها. هاي دهينه مو حكاكه، روح. شوف المنظر. هذا شنو؟ ما شاء الله ما شاء الله، عاشت ايدك كلش حلو. اها الصبا مال ايدك متعود عليها مو صح؟ الكيلو بيش تبيعه؟ كيلو ب 7000. الكيلو يجيب هذا جدر ب 7000. والله انتم قد التحدي، كلش عاشت ايدك. شوفوا لي هذا التمن وهذا القيمة، بس لحم عراقي وبدروق صح، والتوابل مالته بسم الله. طيبة الى درجه، خفيفة وما بيها هواي توابل، بحيث النكهة تحسوها مال القيمة. مرات مال القيمة ويجي وياها توابل زايدة، فلفل حار، ما اعرف شنو. اعطيني رايك بكل صراحة، انا ما اعرفك. بصراحة اي ما ماكل مثل هاي القيمة. هذا هو خان قيمة، يفتحون من الساعة 11 الصبح لحد 3 بالليل، موجودين بالكراده بساحة كهرمانه، مجاور دجاج كهرمانه، او وين ما تلقون جدوره.